السلام عليكم. احنا توا قدام مركز برج لوزير، مروح على روحي، وقت نلقى برشا بوليسيه داخله بعضها في مركز برج لوزير. اش فما صاير؟ قالوا لي تفضل، اش تعمل؟ هات بطاقة تعريف، اش تعمل في الدنيا؟ قلت لهم صحافي. قالوا لي صحافي، مرحبا، تفضل صور، اجا شوف راهو صاير هكا وهكا وهكا. به معنا capitaine باش يقول لنا، بالله تنجمش تقول لنا شنو اللي صار الليلة برج لوزير؟ والله طبعا عندنا دوريات مدعمه من ال criminel من الاقليم اريانا، قاعدين نقوموا بحفظ النظام. تبارك الله معناها الاولاد قاموا بعملية تنشيط في الاحياء، déjà معناها وقفنا برشا اللي عملوا braquage ات، معناها تم ايداعهم تو في بوشوشه زينام بالاسلحة البيضاء نتاعهم. تو لغاية نص الليل باش نعاودوا نخرجوا زاده باش نعملوا ratissage. d'accord، نجم نعمل دوره في مركز غاديك نصور؟ الله يبارك، بارك الله فيك، عايشك. باهي، باش ندخلوا للمركز نشوفوا شنو اللي صاير بالضبط. المتضرر قاعد يعمل، المتضرر وينه؟ المتضرر وين؟ السلام عليكم، اهلا بيك خويا. سامحني، شنو صار الليلة بالله؟ والله كلمني العساس قال لي راهو هجموا عليه جماعة. لا، اجا نبعدوا شوية خاطر فما برشا حس لهنا كنت عامل مزاج. ايوه. قلت لك هجموا عليه العساس في سكره في البوتيك نتاعنا بالوايرند، هجموا عليه بسكاكن واحد، خاف هو هرب، كسروا الباب ودخلوا باش بداو يسرقوا. كي كلمني انا طلبت 197 قلت après، قال لي راهو جاي الحاكم واحد وهما هربوا، apparemment شدوا منهم شكون. انا جيت المركز تو باش المهم معناتها l'intervention كانت rapide برشا نتاع البوليسيه، معناتها قال لي même pas 5 دقائق والبوليسيه كانوا موجودين، مازالوا كي دخلوا هما الحانوت. يعني عباد جايين juste باش يبراكيو هكا هو؟ جاو هدوه بالسلاح وسلاح ابيض، معناتها بالسلاح واحد هرب، العساس تخبى donc كلمني، فهمت؟ d'accord. هما déjà كسروا، juste كلمني كي كسروا l'alarme déclench ات، donc انا déjà l'alarme ضربت في تليفوني، طلبت 197 كيما قلت لك. donc l'intervention كانت rapide برشا نتاع البوليسيه، كانوا على عين المكان معناتها بسرعة كبيرة، même pas 5 دقائق. العساس قال لي معناتها انا كي خلطت لقيت البوليسيه موجودين من حي النصر للسكر، انا déjà ما قعدتش 10 دقائق، donc خلطت نلقى البوليسيه موجودين و d'accord، magasin هي نتاعك في سكره؟ اي، حانوت بلو ايلاند في سكره هي. اول مرة يصير ال braquage magasin؟ اول مرة هذه، احنا ضرينا كان في جيون وقت حرق، sinon d'accord. ما صارت لناش مشكلة كيما. d'accord، OK خويا، merci beaucoup. صح. نشوف ال capitaine، ال capitaine. باهي، لهنا نشوفوا اللي les forces spéciales نتاع الجيش جاو، donc هاي الامور الكل. قالوا لي صور على روحك، بالعكس هما يعيطوا لي ويشجعوا فيا باش يصوروا. فما حكاية اخرى زاده، فما بوليس صور الشيء اللي صار هذايا الكل، والسلاح اللي هزينه العباد اللي زود ما تعمل في ال braquage، صور كل شيء بال portable نتاعو وقال لي ها باش نبعث لك الفيديو هذايا باليوتيوب بالبلوتوث وهبطها على الانترنت، ها بعث لي الفيديو تو نهبطها من بعد. برجولية ولا عندنا حاكم 2.0، حاجة تعمل 66 كيف. هنا تنجموا تشوفوا التنسيق مع الجيش. هما قالوا له لاخيب، قالوا لي لاخيب معناها اخطر مجرمه حاسيلو déjà هزهم الجيش. قالوا لي خسارة خلطت مخر، كان جيت نص ساعة لتالي راك ريت عرض مش normal. القوات الخاصة نتاع دور لهنا، دور لهنا، دور لهنا، وري وجهك، وجهك، وري وجهك، وري وجهك. اقفل هنا، اقفل هنا. اسمك؟ اسمك؟ طارق الخالد. انا نتاع السيف، نتاع السيف انا. واو واو. عطي السيف، عطية محجوز وبحذاه.